أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وفر فيه حظي من بركاته وسهل سبيلي إلى خيراته ولا تحرمني قبول حسناته يا هاديا إلى الحق المبين اللهم صل على محمد وآل محمد वअज्जल फरजहुम। खुदाया आज के दिन मेरे हिस्से को ज़्यादा करार देना और नेकियों के लिए मेरे रास्ते को आसान बना देना। मुझे उनकी कबूलियत से महरूम न रखना। ऐ नुमाया हक़ की तरफ हिदायत करने वाले। دعينا ضيف اليوم لتجربة قيادة سيارة وما كان على علم باللي ينتظره. كل السيارات تتحرك. يلا شباب نسكر الشارع. الحين دخلوا الشاشة. يلا الشاحنة. تبديل الإعلان. دراي الشباب. الحين البنات. نرحب فيكم مستمعينا. بطل جديد نعرفكم عليه في حلقتنا اليوم، واللي يميز هالحلقة أن البطل يسمعنا الحين وهو متواجد عند الإشارة الضوئية في منطقة ديار المحرق. الأستاذ خليل أو أبو الأيتام مثل ما يحبون ينادونه أهل قريته، استحق اللقب كون الأب الروحي لكثير من الأيتام اللي تكفل فيهم ورعاهم ماديا ومعنويا.
واليتامى ده يستاهلون أكثر وأكثر. أنا صراحة ما أستاهل، أنا ما أستاهل. رب العالمين هو الذي أكرمني، أنا ولا شيء، كله من عند الله سبحانه وتعالى. هو شعور لا يوصف أي إنسان إذا الواحد يعني يحس الناس يقدرونه يحبونه، هذا دافع لكل واحد. شكرا لكم واجد واجد صراحة.